حضرتك. تعال انت سمعت مين؟ تعال يا للراجل يا للراجل هيكون دي اللي بايظ
هو دايما يبوظ عندي كتير قوي. ثاني كويس؟ مرات لما غيرت الثاني كويس غيرت على الجميع، مرات الشومه كانت خارجه. يعني كويس شغاله دي. ثاني. انا عندي كتير منه كله خربان اللي عندي، طبعا خربان. طيب فكر دلوقتي. خليك زي ما انت وانا هطلع، خليك زي ما انت تصور صورها من جوه. زي ما انت صورها من ورا كده، بيطلع عليها من ورا. من ورا بطل؟ صورها من الجيب حق من الجيب. صورها. خليك زي ما انت. هنا
طف طف طف.